مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نوريكم طريقه سهلة جدا باش تعرفوا شحال جاكم في الفواتير ديال الماء والكهرباء بلا ما تعذبوا تمشيو l'agence. والطريقة هي كتمشيو لجوجل وكتكتبوا هذا الموقع اللي كيكون في الفاتورة ديال الماء والكهرباء كما كتشوفوا في الصورة اللي حطيت لكم. من بعد ما كتكتبوا هذا الموقع كديروا بحث وكتخرج لكم هذا البحث الاولى اللي فاتورتي.ma. كتضغطوا على هذا الموقع وكيديكم مباشرة لهذه الواجهة هذه اللي كيخرج لكم. هذه الخانة الاولى كتكتبوا فيها numéro de contrat واللي هو كيكون في الفاتورة ديال الماء والكهرباء كما كتشوفوا في هذه الصورة اللي حطيت لكم دابا. كيكون في هذا رقم العقدة سميتو باللغة العربية. وهنايا لتحت كديروا الجيميل ديالكم وكتعاودوا تاكدوا الجيميل ديالكم. انا غادي نكمل هذه المعلومات وغادي نرجع معكم باش نكمل لكم الشرح، ولكن قبل ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نكملوا الشرح ديالنا. كما قلت لكم كتعمروا هذه المعلومات، من بعد كتجيو لهنايا لتحت كتضغطوا على داك المربع انا لست روبوت حتى كتبان بالاخضر، عاد كتهبطوا لتحت وكتضغطوا على valider. من بعد ما كتضغطوا على valider مباشرة كتبان معكم هاد الواجهة هادي، وهذه هي الفواتير اللي عندكم. كيعطيو لكم الاشهر اللي مازال ما تخلصوش وشحال فيهم ديال الفلوس، والفوق كاين اسم ديال صاحب الفاتورة وكاين الرقم ديال ال contrat وكاين حتى يعني العنوان فين ساكنين، يعني المعلومات بالتدقيق، يعني كتغنيكم باش تمشيو l'agence وتسولوا وتعذبوا. يعني فقط من الانترنت من جوجل يمكن لكم تعرفوا شحال عندكم تما من الفواتير مازال ما تخلصوش، ويمكن لكم تخلصوهم كذلك بطريقة سهلة ما بدون تعقيدات. وهذا الشرح خاص بالنسبة ديال الناس ديال المغرب. وإلا بغيتو تحولوا هادشي للغة العربية كتضغطوا على ثلاثة نقيطات اللي كاينين الفوق، ومن بعد كتضغطوا على traduction او ترجمه، ومباشرة كيترجم معكم هادشي للغة العربية كما كتشوفوا. الخروج، التحقق من الصحة، خدمات الدفع عبر الانترنت. وهذا الموقع راه ديال المكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب، يعني موقع موثوق جدا. ملي كتبغيو تخرجوا من هذه الصفحة هذه كتضغطوا على الخروج يعني باللون الاحمر وكيرجعكم للصفحه الاولى. وكما شفتوا هذه هي الطريقة باش تشوفوا الفواتير اللي عندكم ديال الماء والكهرباء، والطريقة راه شفتوا سهلة جدا ما فيهاش شي تعقيدات يعني بزاف. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح اللي درت لكم. الا ما فهمتوش شي حاجة خليوها لي في commentaire، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.